الصحفي السوري نورس عزيز يكتب عن اليمن بعد أن عاش لأكثر من عامين مع اليمنيين، وإن لم يزر اليمن فقد تعرف إليها من خلال أهلها الذين اضطروا للبقاء بعيدا عن بلادهم. ويقول عزيز في جزء من مقاله المنشور في موقع هاف بوست عربي: أن يكون للإنسان أصدقاء فهو أمر رائع، ولكن أن يكون لك صديق من اليمن فأنت بكل تأكيد إنسان محظوظ. اليمني مزيج من التاريخ والحضارة، فتقاسيم وجهه تشكل ما بقي من آثار بلقيس وحمير وهمدان ومذحج وحضرموت وسيئون، وجبهته تشبه الجبال العالية بمنعرجاتها وخير مطرها. فمن عدن إلى صعدة ومن الحديدة إلى المهرة عالم مختلف تماما بتركيبته السكانية الطيبة بغالبيتها. يسكن اليمنيون بعض المناطق الجبلية العالية، فمدينة صنعاء تقع على ارتفاع 2300 متر عن سطح البحر، وتتميز بجوها الجميل على مدار العام. وفي المقابل تعاني مدينة الحديدة الساحلية من الحر الشديد في فصل الصيف، فاليمن يتميز بتداخل سهله وجبله وبحره وصحرائه في مشهد مبدع اختاره الله أن يكون منبتا للعرب. كم أنا محظوظ شخصيا بأنني عملت معهم لفترة تزيد عن السنتين، وتعمقت في تاريخهم وجغرافيتهم وطريقة عيشهم، فقابلت أصدقاء من شتى المحافظات اليمنية. الغناء اليمني تشعر به كأنه من الماورائيات، فعندما تستمع إلى أبو بكر سالم وأغاني وألحان أيوب طارش تعلم جيدا عن ماذا أتحدث. فلصوت العود إكسير خاص مستخلص من رسوخ الجبال وتراصف موج البحر. أشعار البردوني وكلماته تحضر كوجبة رئيسية على موائد الاستماع لدى اليمنيين، وكذلك الكثير ممن تعرفت عليهم ينظمون الشعر وببراعة. لن تشعر بالجوع حين تكون مع اليمنيين، فرائحة المندي والمضب والفحس والسلت وبنت الصحن والعصيد كفيلة بإشباعك. الروتي والطاوة مصطلحات تدل على نوع الخبز ومذاقهم لا يوصف. رمان صعدة ومانجو حجة وعنب صنعاء وموز الحديدة ونخيل حضرموت والكثير من الفواكه والثمار تشكل لوحة من جنة اليمن. ولا أنسى جزيرة سقطرى التي تعتبر من النوادر في العالم، وتقع في المحيط الهندي، وتتميز بمعالم وطيور وأشجار تكاد تكون الوحيدة على الكرة الأرضية. إن كنت تمتلك صديقا من اليمن ستعرف ماذا تعني اللمة والأهل والمحبة والمساندة والطيبة والشهامة. هم اليمنيون يا سادة، فرافقوهم.